المهنة طبعا ما تعلمناها من حدا ولا عرفنا من الأول يعني كيف بيشتغلوها، لذلك كانت الآلات عندي مختلفة وعملت طرق جديدة لصناعة الآلات طبعا، وبالتحديد العود اللي هو العود اللي بدون قالب. أهم شيء بصناعة الآلات الموسيقية، وراح نحكي عن العود طبعا، اختيار نوع الخشب من حيث الألياف والنشاف وجمالية الخشب. وفي طبعا انواع، في انواع رنانه، في انواع هي يفضل طبعا هي اختصاص الصانع هو اللي بيختارها. الخشب بيجي بشكل طبعا الواح بنشرحها بشكل مساطر، بنبلها بالمي وعلى القالب الحراري طبعا بنطويها، وبن بعد ما بنطويها بنقصها بالشكل الهندسي المعروف. إيه، وبصير لصقة بالغراء الأحمر طبعا، هذا غير حراري طبعا، إيه، لحتى تكتمل بالشكل المضبوط. طبعا بتاخذ راحة لتنشف لتتحرك الأخشاب شوي هيك، بتضل فترة وبعدين بنتابع. بيجيك طبعا وجه العود له خشب محدد، طبعا هو خشب الصنوبر بنقول له نحن الشوح، أو السيدر هو الأرز. في نوعين ممكن هدول يكونوا مناسبين كثير للعبة. الزخارف والقضايا حسب ذوق طبعا العازف هو اللي بيطلب هذا الحكي. بالنسبة طبعا لبقية الآلات مثل الكمان والربابة، كمان تخلينا عن موضوع المسامير وصار الشد بشكل آلي وأنيق. كل صانع طبعا عنده روحه وعنده طرقه وعنده، وأنا كوني طبعا بعزف الآلات الثلاثة العود والكمان والربابة، بتصور إنه توفقت كثير أنا بهيك آلات يعني، وبطرق كلها جديدة طبعا بتصور ما حد تبعها غيري أنا. وفي ناس فيما بعد أخذوا الفكرة وصاروا أسماء طبعا على مستوى صناعة الآلات الموسيقية.